رسميا here we go، دومفريز الى ريال مدريد. ريال مدريد يديرها خوتي ويجيب لنا دومفريز اليوم. دومفريز لاعب انتر هولندي من صفقة الشرط الجزائي، دفعوا ريال مدريد 25 مليون يورو، هكا راهم يقولوا 25 مليون يورو، دفعوا الشرط الجزائي وجابوا لنا دومفريز. هكا ولا زوج في الظهير الايمن بين ارنولد ودومفريز. ماشي هذا مكان كنا ابراهيم كوناتي رسميا لريال مدريد. here we go، حيعلنوا عليه في هذو الثانية قبل coupe du monde، بالك غدوة غير غدوة. المهم جابوه صفقة مجانية بعد ما كان ابراهيم كوناتي ميل في ليفربول، جاب صفقة مجانية. واش البارسا؟ جوردن وجوني الفاريس كوكوريا وما نعرفو شنو ثاني، زوج في النهار زوج، دومفريز وابراهيم كوناتي، ابراهيم كوناتي ودومفريز الى ريال مدريد رسميا. here we go.